واحد النهار واحد السيد حدا واحد البركاسه، حاشاكم، ديال الزبل، لقى واحد الميكا، هو ميخالي بوعار كما تيقولوا، دوك البوعاره تيقلبوا الزبل. حل ديك الميكا لقى فيها راس ديال المراة مقطوع، راس مقطوع. السيد تخلع، مشى تيجري للقياده، قال لهم واحد راس مقطوع. جا القايد ومن معاه، شافوا داك الراس، عيطوا للبوليس. جاو البوليس هزوا داك الراس، قلبوا ديك تما، ما لقاو حتى حاجة اخرى، لقاو غير الراس فسلا. هزوا الراس داوه لمستودع الاموات، شافوا الطبيب الشرعي، نقاو داك الراس كما تيديروا، نقاو، غسلوا ليه، غسلوه من الدم، غسلوه من داكشي، وحطوه باش يجيو يشوفوه، يجيو الناس يعرفوه يشوفوه. بقاو الناس تيتردوا، المقدم ديما تيجيب شي ناس، اجي تشوف اجي تشوف. تا جا واحد السيد قال لهم هادي فلانه، هادي شكون هي هاد فلانه اللي مقطوع على راسها؟ هادي واحد البنت كانت آية في الجمال، من واحد العائلة فقيرة، وباها كان صاحب مع واحد الخياط، حنا بدلنا اسم ديالو والمهنة ديالو، مصاحب مع واحد الخياط. تعرف مع داك الخياط صاحبو، تيجي يجلس معاه في الحانوت، اليوم غدا اليوم غدا. داك الخياط قال لي ودي بغيت نتزوج. هذاك الخياط كان راجل ما نقول شي كحل، نقولو سميمر، كان ضعيف في الوجه ديالو، كان عنده اخلاق مزيانه معروف بها، شاب مصلي معقول تيبغيوه الناس، ولكن لا يرومه الفتيات، البنات ما كان شي تيبغيوه، واخا هو مجوج شي ما تيبغيوه شي، لانه خاصو شوية ديال الملح كما تيقولوا. فيما تيخطب شي وحده تيتنازلوا، واخا والديه تيبغيو البنت ما تتبغي شي. ولكن هذاك الاب، هاد السيد اللي كان تصاحب معاه وتيجلس معاه، كان عنده كلمة في دارو، وعنده بنت، وبنته جميلة، بنته معروفة بالجمال، ولكن كانت باقا صغيرة، حتى واحد ما زعم عليها. اي كما قال لي كانت تيتسناوها الناس تكبر، تيتسناوها، بان الجمال ديالها في 14 عام، 15 عام، 16 عام. باها شاف العيون بقات تشوف فيها، جلسها من المدرسة، ما بقاش ما خلاش تمشي للثانوي، واخا نجحات خلاها في الدار حفظا على سلامتها كما تيحسب هو. البنت زوينة وعاطيه العين، الا خليتها تقرا توقع شي مشكلة. التخمام ديال بكري، دابا ما بقاش، دابا تكون عاطيه العين ولا ما عاطيش العين، البنات تيقراو كلشي عاطيه العين وكلشي البنات زوينات دابا، صافي بقاش دابا كيما بكري كنا تنعرفوا، كان عندنا الحومه كلها فيها جوج زوينات، جوج زوينات اللي كاين الحومه كاملة، اما الاخرين اخرين هكا كاينين وصافي بلا ما نقولوا. وانا كيما قلت لكم واحد النهار، قلت لكم الزوينات في الحومه، نهار دخلت للبوليس وبغيت نتزوج وبغيت نعزل شي وحده زوينة في الحومه، وكاع الزوينات مرضعاهم امي، كاع الزوينات. فيما نقول لها الوليدة هذيك الزهرة بنت بودريس بغاو يجوجوها ليا، اولي راك راه مرضعاها انايا الصراحة امي، والله راه اختك هذيك. نبقى جالس شي وقت، الوليدة هذيك فاطمة بنت الحاجة بغاو يجوجوها ليا، اولي راني مرضعاها، راني مرضعاها. وما تنقول على شي طامو ولا شي وحده مزخمره، تنقول الوالدة وشنو غنتزوج؟ قلت لك طاو مالها الصراحة نبي الشقة شهرات الشقة والهداكه هذيك زعما، ولكن امرا خويبه، ويلي بقى في الزين بقى في الشقة. على اين هذا السيد هذا مع معرفته مع الخياط، الخياط شاف البنت، هضر معاه شي مرة، قال لي هذا، قال لي مرحبا نزوجها لك، نزوجها لك، شنو فيها؟ مرحبا بك، زوجها ليه. الخياط قال لهم الدرب اللي ما كانش باغيني انا خديت لالاكم، ولا تتلبس جلابه وتخرج مع با الخياط، فهمتي، لابس ذاك ال complet تيخرج معاه في الدرب. اللي بغى يقول يقول، والله ما يتساهل، هي ما يتساهلاش، المهم خدعها، يلا ما يتساهلاش. البنت ما كانتش عايقه براسها زوينة، سامعه شي تنقنيقه، صلاع نبي زوينة، صلاع نبي زوينة، قدامها كاع البنات تيقولوا زوينات، ولكن ما عرفاتش بانها زوينة. ولدات واحد الولد مع الخياطة، ولدات واحد الولد، ولات تعرف بنات، ولات تعرف شي عيالات جيرانها وكذا وكذا وكذا. ولا تتهز ولدها تمشي عند امها بوحدها بلا به هو، وتتجي من عند امها تجلس مع دارهم يومين وتجي. ولات عندها واحد الحريه، وديك الحرية خداتها بقوة القانون، بقوة الجمال، خدات ديك الحرية surtout من ولدات. ولكن اكتشفت بانها جميله، اكتشفت بان ذاك الراجل ما يتساهلهاش، ولات كلشي تتخرج ديرو بوحدها. كما تيعاود لي مولاي احمد اللي عرف، اللي هو ولد البلاد سلا وعارف ديك السيدة وحياتها وكذا وكذا، كلشي ولا كلشي رامي عليها العين، كلشي تيسول واش مجوجه ولا ما مجوجاش. عرفات هي بانها ولات يهتموا بها الناس. السيدة بحال ندمات على الزواج ديالها من داك السيد، ندمات عليه، ولات بغات تلبس بحال البنات، داكشي اللي ما دارتش في حياتها. انا ما بقاش لابسه غير الجلابه، لا ما بقاش لابسه، مال فلانه مال فلانه مال فلانه. هو اللي حبوا ليها وتيحبها وتيبغيها ولد معاها وليد، ما شاف الا يتنازل ليها، تنازلات تبع تنازلات. ولا تتخرج بالسروال، تخرج بهادي، تخرج بهادي، تخرج بهادي، تخرج بهادي، ولا à droite à gauche. السيد قالوها ليه او بلغ الى علمه بان المعنية ولات خارجه عن الصفوف، دخل معاها في الصداعات، تخرجي ما نخرجيش، ما تخرجيش بوحدك، لا ما نخرجش غضبانه، غادا عند امها، جاي من عند امها، دي عند امها، لا بعد مني كذا كذا، شويتي عند البنت كذا، طا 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 طا، ولا كذا. المشاكل. الحرية ديالها، بغات حريتها، بغات تخرج حتى هي بحال العيالات، تخرج بلا بيه بحال البنات، بحال البنات بغات تخرج، ماشي بحال العيالات، بحال البنات تخرج وتلبس اللي بغات ودير اللي بغات. السيد مسكين متقي الله، راجل تيصلي، ولا تيشوف صحابو تيجيو عنده داكشي بحال ما عجبوش داك المنظر ديال مراتو، اللبس ديالها والطرقه ديال الغدا، خارجه بوحدها جاية بوحدها، دايرة ماكياج ديال هذا هذا. شافت هي قال لها نشوفوا شي حل، قالت لي الحل هو طلقني. قال لها طلقيني تخلي لي ولدي عندي. قالت لي خلي ولدك عندك، داكشي اللي بغات. طلقات، ولما طلقات منه لقات باها سد مانع. باها قال لها بغيتي تطلقي؟ قالت لي ايه. قال لها ما تجيش عندي. قالت لي ما تجيش عندك، ما تجيش عندي، ما تقربيش يا داري، طلقتي ما تقربيش يا داري، وعطيت السيد ولدو. بغات داكشي اللي بغات، عطات للسيد ولدو وطلقات السيدة. طلقات وهي تخرج ليها كود، خرجت ليها كود لان لقات بزاف ال clients وهي زوينة، ال clients موجودين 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 موجودين، ولات تضرب à droite à gauche، كل مرة مقصرة في جهة، كل مرة مقصرة في جهة. الدبيع الحال حتى ولات تشرب، حتى ولات تشرب واحد المستملحه. البارح جالس في واحد القهوة وجالس مع واحد السيد، جالس مع واحد السيد، ولاحظنا واحد القضية وبغيت نقولها لكم. تتلاحظوا في القهوة شي واحد تيكون جالس مع شي وحده مع العصرية ولا لابسه جلابه ولا كذا، تقد تعرفها واش مرتو ولا لا. تقد تعرفها بان هذيك واش مرتو ولا ماشي مرتو. نقول لكم باش تعرفوها، هذه غير مستملحه بغيت نقولها لكم. لما تتشوفوه وياها الهضرة بزاف، وديك الهضرة فيها شوية ديال الضحك، وتيهضر معاها وتسولو تيسولها، عرفها ماشي مراتو، ماشي مراتو. الهضرة ما تيسكتوش من الهضرة، ما تيسكتوش. وتتلقى ديك الطابله اليوم فيها حليوه اللي عيطوا لها حليوه، وفيها عصير، وفيها كوكتيل، وفيها كذا وفيها كذا. ماشي مراتو. باش عارفها مراتو، تتلقى جالس معاه في القهوة، حط كاس قهوة، حط هي شي عصير، هو تيجي ال portable مرة تقول لا لا، تيقلب في ال portable. عاود انا شفتو تقول لي تقول شنو ديالاش؟ لا لا لا، عرفها هذيك هي مراتو. لا ضحك لا هضره لا والو. حيت ما تيبغاش يهضر معاها في القهوة، الا هي غتفكروا في ايام فاش كانوا في الاول تزوجوا، حتى هي تتفكروا في ولادو. مصطفى الباح ما دخل حتى 2 الليل، تيقول الله يعطينا مو شي مصيبة، وهضر معاه، ما نهضرش معاه، هضري معاه انت. والباش ديك البطاطا كلها مسوسه، وانا شحال ديك البطاطا مسوسه، قلت لي بطاطا جيب بطاطا، لقيت مول البطاطا جبت لك البطاطا، شحال ندير لك انايا؟ تتلقاهم حتى في القهوة الا تناقشوا، الا هضروا، تيهضروا في المشاكل اللي عندهم ديال امهم ولدهم الدري كذا كذا كذا. تتلقاو ميك على كاع حتى مول دوك المشاكل تيشوف في ال portable، ولا حتى هي دايرة لها تشوف في ال portable. الا هضرت تقول جوج كلمات، هذيك مرتو هذيك. على اين هاد السيدة هذه ولا تتشرب ولا تتقصر. كرات بوحدها، كانت عند واحد السيده، ديك السيدة كرات عندها، تعرفت معاها في الميدان. السيدة عندها سوابق، هذيك السيدة كبرت في العمر، دازت من حاشاكم من عاهره الى الوساطه، ولا تدير الوساطه، ولكن باقا تشرب الاخرى واخا كبرات. كبرات تتعرفوا لوحدها، وتتكون تدير داكشي، وتتكبر تتولي دير حاجه، وتتكبر تتولي دير حاجه، وهي غادا تتولي دير وسيطه، تتولي شوافه ولا تتولي شي حاجه. كرات مع واحد خيتي، قلت لكم حتى هي سكيريه وكويفيه، عندها دار، عطاتها واحد البيت، عطاتها واحد البيت سكنات فيه وبقات ساكنة وتمشي وتجي، تمشي وتجي، تمشي وتجي، les bars، زناقير، قهاوي، كذا، هذا مع فلان، مع فلان، مع فلان. الاخرى عارفه الخدمة ديال الاخرى اش تدير، عارفاها، ولكن راه هي اللي لقينا راسها واحد النهار تلقى راسها كما قال مولاي احمد هذا بركاسه. هذيك البنت لقاو راسها هذا بركاسه. شكون اللي قتل هذه؟ شكون اللي قطع عليها راسها؟ تعرفات، ولكن الجسد ديالها ما تعرفش. دازت واحد 3 ايام شويه، الامن ديال الرباط تيقولوا بانه واحد ال message بانه لقاو واحد ثلاثة د الميكات فيهم واحد السيدة مقطعه على ثلاثه، مقطعه طاف طاف، الميكات الاولى كبار محطوطين في واحد القنت. البوليس، لان ديك الساعة كانت ولاية الامن شاده الرباط وسلا، والشرطة الولائيه، الشرطة القضائية الولائيه كانت شاده la PJ، كانت شاده الرباط وسلا. عندهم affaire ديال الراس، لقاو affaire ديال الجسد، عرفوا بان هي السيدة هي هذيك، داوها la morgue، حطوها، هي هذه السيده. اذا اللي قطع عليها راسها قطع على ثلاثه، الراس خلاوه في سلا قريب من الحومه فين ساكنة هي، والجسد داو بعيد. علاش خلاو الراس قريب الحومه ديالها؟ هذيك اللي قتلها بغى الناس باش يعرفوها بانها تقتلات، ربما يقولوا ما عرفت شكون اللي قتلها، كذا كذا. قالوا bon، هاد السيدة نشوفوا العنوان ديالها. كلفوا هاد مولاي احمد، لانه ولد سلا ولد la PJ وكبر في la PJ وداز في القنيطره وداز في سطات وجل هذا. عيط عليه واحد السيد سميتو الخمري، الله يطول عمره اذا كان باقي، وكان من المسؤولين ديال la PJ ذاك الوقت، وكان من الناس مهمين، وهو كان في المستوى اخلاقيا ومهنيا. هاد السيد الخمري عيط عليه وقال لي: شوف، الله يعطيك الصحه، هاد السيدة هادي راه عرفناها وعرفنا البطاقة الوطنية ديالها، تمشي دير لها واحد البحث فين ساكنه، واش مع دارهم، واش كذا، واش كذا، كلشي بين يديك. عنده البطاقة الوطنيه، ان جبدوا البطاقة الوطنيه، الشرطة القضائية جبدوا البطاقة الوطنية ديالها من خلال البصمات ديالها وداكشي. مشى السيد عند دارهم. دارهم تيقولوا، باها تيقول: اسيدي، انا بنتي زوجتها الخياط وطلقها، ومن تما خلات الدري ومشات. مشاو عند الخياط، قال لهم: اخويا، انا مطلقها شحال هادي، ما بقى بيني وبينها حتى شي حاجه. الخياط بقى هو نشكوك فيه الاول، لانه هو اللي طلقها او طلقاتو وخلات ليه الدري، يمكن بقات فيه، اذا تقتلها. بقاو تيبحثوا مع الخياط: فوقاش جات عندك؟ ما جات عندك؟ شحال هادي باش دارت عندك؟ كذا كذا. دوزوا معاه واحد اليومين ديال واحد مع الخياط، ولكن الخياط عنده ما يثبت الشهود والناس وكذا، ما تجيش عنده، ما تدورش عنده وما تدخلش عنده. وتيقول بانه عنده واحد البنت من ورزازات خطبها وغيتملك بها، غيتزوج بها، ما بقاش عنده علاقة مع ديك تماما. اذن هاد السيدة فين مشات؟ كرات كما قال هو. فين كرات؟ قال لهم كرات عند واحد خيتي، ها فين ها فين. من تما مشى مولاي حمد عند داك السيد، عند المراة، دق عليها، خرجت السيده. خرجت السيده، قالت ليه مرحبا. تتعرفوا، تعرفها هي، تتعرفوا بوليسي، هو تعرفها بالسوابق اللي عندها. وحنا راه كنا معرفة حنا ما بيننا وبين المجرمين، تعرفونا وتنعرفوهم. تيقول لي: انا السي الخراز، وفي نفسه الداخل راه السي الخراز هو اللي في la PJ، كذا كذا. وانا تنقول لي: انا اخويا ادريس، وانا تعرف هذاك هو اللي مشدود هذا، كذا وكذا وكذا وكذا. مشى عندها، قال لي واحد السيده، قالت لي: دخل سيدي، مرحبا. قالت لي: هو بيتها هو مسدود، ما قصتوش، انا ما جاتش هذه، نقول لك سيمانه ما جاتش، ما جاتش. قال له: فين تمشي؟ والو، عندها واحد السيد تيجي يديها ويجيبها، تيجي يحطها ليه عنده الطوموبيل، تيحطها وتيزيد هو وياه، تيمشي في حالاته، ما تيعاودش يضرب لنا هنايا. مولاي احمد قال لها: الباب مسدود عندها، مسدود بالساروت. مولاي احمد تيشوف ذاك الباب عنده واحد الخاميه خارجه برا، اي اللي سد الباب، سد الباب وخلى الخاميه خارجه. هز عينو الخاميه، تيشوف واحد القطيرات، واحد النقيطات، نقيطات ديال الدم صغار تما تيشوفهم. وبقى جالس على واحد الكرسي. هذا واحد العتيبه، هو تبان لي واحد الشحيمه، شحمه لاصقه. حب ديال بنادم تيولي بيض، تيسيل خرج منه الدم بزاف، تيولي بيض. شافها مولف هو، شاف les cadavres، شاف داكشي. اذا شي حاجة وقعت هنايا. ما بقاش يقول لها واش ذبحتو شي حولي، واش كذا، لان السيدة لقاها جيرت داك الحيط وباقي واحد السطل تما. قالت لها فوقاش جيرتي؟ قالت لها شي 3 ايام جيرت، والحيط توسخ وجيرتو، مجيره غير نص ديال الحيط وواحد القادوس جديد يلاه دايرة ليه السيمه. هو بقى تيقول في راسو ياك ما هاد خيتي الدم هذا ما يمكنش يكون ديال العيد كبيره. وقطيرات هنايا، تيدور في الدار تيشوف غير بشويه. هذيك هنايا شاف داك الحيط مسبوغ، دخلو الشك. الدار كاينه لتحت وكاينه واحد الدار الفوق، الدار فيها ضوايه. من ديك الضوايه طلت واحد المراة، هز فيها عينيه مولاي احمد. تيقول الوقت اللي انا هزيت فيها عينيه، الاخرى جالسة تهضر معايا، انا هزيت عيني في ديك السيده، هي ما شافتش ديك السيده، ما يمكنلاش خصها تجي لعندي باش تشوفها. شفتها وهي ديك السيدة تدير لي حركات ديال دار لها بيدو صافي. تتقول ليه ذبح، قتل، قتل، قطع، تتقول شي حاجة ديك المراة. خرج مولاي احمد من تما، قال السيدة صافي، المهم الا جات ولا شي حاجة قولها لينا، ولا كذا ولا كذا ولا كذا ولا هادي، ثبتها. وخرج ومشى علم السي الخمري، قال له ودي اش كاين، اش كاين؟ هذيك القضية مشكوك فيها. الدار شوف شي قطارق ديال الدم هنا هنا صغار، واحد الخاميه، وشفت شي طريفات في الجناب ديال الحيط لاصقين، وواحد المراة الفوق تدير لي بحركات. جمع السي الخمري la brigade كاملة ديالو، دا الناس ديال التشخيص القضائي، ومشاو عند ديك السيدة ودقوا عليها ودخلوا عليها. السلام عليكم. السلام، بخير، صحة، لاباس، كذا كذا. قال لي شكون اللي ساكن الفوق؟ قالت له سيدي واحد السيد خدام في القياده. سميتو؟ قال لي فلان. قال لي الدراري سير جيبوه. مشاو الدراري القياده، القيادة قريبه، جابوا السيد. السيد عاد دخل القياده، مقدم عاد دخل. قال لي انت ساكن الفوق؟ قال لي ايه. قال شكون ساكن؟ قال لي مراتي. اش تدير مراتي؟ قال لي ما تهضرش، مراتي زيزونه، ما تهضرش، انا مجوج بها كاع ما تهضر. قال لي هبطها. هو يهبطها، قال لها سولها، قول لها شنو كاين. ولا السيدة تعطي تهضر معاه. قال لي راه تتقول هادو راه هما قتلوا شي حد، هادو قتلوا ديك. قال لي انت ما ساقش خبار؟ قال لي انا قالت لي مراتي ولكن ما عطيتهاش اهميه. جيت البارح انايا، انا كنت سافرت وجيت خليت مراتي هنايا، وغير دزت القيادة البارح وجيت في الليل. الناس تتعاود لي، قالت لي راه هادو قتلوا، ما داروا هذا مراة هذا. قال انا ما عطيتش قضية اهميه، ولكن من سمعت هاد السيدة القوانه هنا انا بغيت نعرف. باقي ما عرفتش انا واش ساكنة هي ساكنة هنا. الا كانت هي ساكنة هنايا قتلوها، تقتلات هنايا. هذه مراة تقول هادشي، هذيك الزيزونه تقول بالحركات وداك الشيء بان كاين عملية قتل. البوليس بدا في التقلاب ديك الساعه، بدا في التقلاب، وتيقول مولاي احمد انا واحد الجريمة كان شفناها ودوزها معايا واحد النهار، كنا حلينا واحد القادوس ديال الدرب باش نعرفوا واحد قتل واحد وقطعوا، وحلينا القادوس ديال الزنقة ولقينا العلامات وداكشي. مولاي احمد ديك الساعة ديك الفكرة اللي كانت عندنا شحال هذه في الجريمه، قال السي الخبري حلوا القادوس ديال برا. قال لي ايه. جابوا المعلمين حلوا القادوس ديال برا، تلقاو القادوس ديال برا باقا الطروفه ديال اللحم، باقي الدم، باقي كل شيء. حلوا البيت ديال ديك السيدة المقتوله، لقاو البيت كله مخربق ولقاو البيت عامر بالدم ومسدود بالساروت. قالوا السيدة اش غتقولي لنا؟ اش غتقولي؟ شكون اللي قتل هاد السيدة؟ قتلت هنا. شكون اللي هز ثلاثة د الميكات كبار هزهم؟ وشكون اللي دا هاد السيدة رماها في الرباط؟ وتعاود لينا كلشي. هزوها داوها la PJ، داوها la PJ، جلسوها في la PJ، ما عندها ما تقول. قالت لهم انا السيدة مبغاش تخلصني، تجي سكرانه وعندها فلوس، تحسب فلوس قدامي وتنقول لها خلصيني، ما بغاش تخلصني، ما بغاتش. انا تنسالها تقريبا دابا 8 شهور ديال الكرا، ما بغات تعطيني حتى ريال، وصح مني. وفيما تجي تبغي نهضر معاها تنوض في وجهي، ومن دق ومن تفيق تنبغي نهضر معاها تشد الطريق، تصوب عليها وتمشي، ومن تجي من طلبها فلوسي تقول لي بعدي مني، تجي سكرانه وتتقول لي انا ما نخرجش من هاد الدار، تتقول لي. وانا قلتها السيد معايا خليل ديالي، شكيت ليه بهاد القضية هادي وقال لي صافي نفضيوها، الصلاة على النبي. ذكرت بان عندها واحد الخليل هو اللي عاونها في هذه العملية ديال القتل. وداك الخليع عنده triporteur، يلاه بانوا les triporteurs، يلاه بانوا، مشاو جابوه، عرفات عليهم وجابوه. جابوه. الاخر تيقول: انا نقول لكم واحد القضيه، انا عيطت عليا، ماشي ما عيطت عليا، عيطت عليا، دخلت لقيت السيدة مقتوله، مقتوله ويتقطع فيها، وقالت لي خصنا نحيدوها من هنا، انا درت غلطه. هي دات الراس خرجته هو اللي حطاتو، وانا هزيت دوك في الموطور حطيته في السلا. الاخرى تقول لي لا لا، هو اللي قطعها، هو اللي قطعها، هو اللي قطعها، هو اللي قطعها اطراف، وكان معايا وكانت حيه، وهو اللي ضربها الراس، هو اللي هو تيلصق فيها، هي تلصق فيه، هو تيلصق فيها وتتلصق فيه. تبين من بعد بانه هي اللي ذبحتها، هي اللي ضربتها بموس، هو طيحها وهي ضربتها بموس، هي اللي بقات ضربها تقتلتها، ولكن تقطع شاركوا فيه بجوج، شاركوا بجوج في تقطع السيده، قطعوها على ثلاثة ورموها في الخلا في الرباط، والراس عطاتو هي، هي اللي داتو رماتو وبقات غادا بيه. قالت كنت غنديه بعيد كما تيقول مولاي احمد، كانت تنوي باش ديه تهبطو تحت البحر، ولكن شافت الناس ومرهوبه، حطاتو في واحد القنت قريب في الحومه. علاش درتي هادشي؟ مع الكرا ما بغاش تخلصني فكره، ما بغاش تخلصها فكره، عدمتها، ما بغاش تخلصها فكره، قتلتها هي والخليل ديالها. الخليل ديالها مجرم عنده سوابق، قال لي عنده سوابق. غير اتفقوا جوج مجرمين، اتفقوا على وحده ضحيه، داروا فيها هادشي، قالوا كلشي ساهل نحيدوها، شكون اللي تيعرفها؟ شكون تيسول فيها؟ شكون تيسول فيها؟ تيسولوا فيها الناس ديال les bars والحانات. شوفوا الجمال اش زاد هاد البنت هادي. ولكن تنقول السيد الخياط لبس قدك يواتيك، تنتبع الخياط ما لبستيش قدك يواتيك، تنقصتي على وحده ماشي ديالك. اللي عاد مشيتي خطبتي من ورزازات، كنت تخدم النهار الاول تخطب من ورزازات، وانت خديتي هذيك وخرجتيها في الزنقة وتتبان بها. وهي فاقت من القلبه، فاقت من القلبه اللي غتخرج عليها، الجمال ديالها خرج عليها. انا زوينه، انا ما نتسالش غير هاد خينا هذا سيادو نجيبهم. سيادو شكون هما؟ هما les bars وال discothèques والفساد وكذا وطاطا وطاطا. انا رسالة تنقولها للبنات: واش هاد المراقص اللي عندنا دابا وهاد الحانات اللي فيهم الشراب وهاد البنات اللي تيمشيو لتما، واش خايبات؟ خايبات؟ كلهم زوينات، الزين ديال هو اللي داهم تما. تتقول انا زوين، اش غنقرا؟ المخير في الاخر نقصر تاعيا ونتزوج المخير، ونقصر تاعيا ونشرب، وهذا في الاخر يجيب مول الفلوس صحيح، انا زوينه، وتيبقى هكاك. اليوم غيجي الراجل، غدا غيجي الراجل، بعدو غيجي الراجل، حتى تيجي شي واحد تيضربها بشي موس تيخلي فيه cicatrice، ولا تطيح في شي accident تولي handicapée، ولا تولي ضربه الحبيسي غادا جاية الحبس، ما تيبقى في الخلا جمال هذه لديك وما تنفع العمل الصحيح. تنشكر مولاي احمد الطواهريه على ذاك العمل اللي دار، تنشكرو على هاد الحكاية جوج اللي عطاني، الحكاية ديالو، واللي بصراحة خديتهم منه، وقع لي اتصال ودرت اتصال مع الناس ديال سطات ومع الناس ديال سلا. تنشكر الاخوان اللي اكدوا لي هاد جوج ديال الفاجعات، لا الاولى لا الثانيه. وتنحيي جميع المتتبعين ديالنا المشاهدين، والى حلقة قادمة ان شاء الله.